واحد. انتبه. فوت لي جوا. شفته؟ ظل ناس الجداد شمالك هي. هيا معك booster؟ لا بدي طلق. بس شو؟ رمانيت؟ انا رميت سموك. نار. انا يابا ارمي لك سموك على الصناديق بالله. احا ابوك دمرت bot. يي رميت السلاح. اوه game تعريق والله. بلع damage كثير. ابلع ابلع. اوف. ترى ملا هون في اوم وقصص شفت، مش عارف اذا كلامي. ويلي دمي low، انا خايف يبش علينا ناس. اوم لك عوش. والله والله شفت. معك؟ بدي 8 معك؟ ما معي. يا حرام بدي 8، معي 6. يلا اهم شيء انه اخذناه مع 25 طلقه يعني. ليش التقاط تلقائي لل شو اسمه؟ لل scope. لانه انت تلقائي. اللي عندي عبود. جد؟ والله كفو. اه والله. انا 11. تعرف دخت scope 4 بحسه احسن على الام. scope 6. بعرفش هلا. محمد محمد يا عمري. يابا هاي البق، تعال تعال في drop نزل هون. شباب ام معي ام كات يعني. يعني ال game خلص خلاص. يلا يلا تعال يابا. لا يا زلمه كيف خلص؟ لسه التعليق باوله. انا قصدي على كمية البنادول اللي هنصرفها في ال game. على في طيارة فوقينا. في lag اللي قدامي. فيش ناس هون. جماعة اللايكات فوق. هي drop ورانا هون. انت معك أوم مبدئيا. معي أوم. انت كمان أوم. عم كل ده ما وصلناش 5000 like حتى ولا 10؟ لا والله. شباب شباب فزتكم بس باللايكات وما بدنا شيء. يا اخوان كانه منظور الشخص الثالث انشال ولا شو؟ مش قادر اشوف. فعلها من عندك عبود، فعلها. ايه من عندي افعلها. لقيت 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 ام بعد ال game، بعد ال game. سيارة. يا برجع انا رحت لل drop. سعيد ابوك. ارجع. كيف ارجع؟ يلعن اختك. لا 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 يابا ليش تبش يابا؟ ما احنا كنا ورا هالبيت يا زلمه. ارجع ارجع لا تخليه. يابا ارجع يابا، يا يابا ارجع، حرام. وين صوتك؟ ليش تطفي المايك؟ ما صوتك مش طالع يا زلمه. الو سامعني؟ يابا سامعني؟ يا عبد الله ما والله بطفي. والله صوتك مش طالع، والله ما كان طالع. يا عمري المايك المايك. خلص اسف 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 اسف. خلص خلص عادي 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 خلص. طفيه طفيه زي ما بدك. رمطته بوكس ايدي انكسرت المايك. ارتحت هيك؟ جد؟ المايك هيك؟ اه والله. والله ايدي ما انا حاسس فيها. لا يا زلمة. والله العظيم ايدي ما انا حاسس فيها. لا يا ابن الحلال والله. والله كنت تقول لي صوتك ايش اعمل؟ ولك لوزي نزلن على طيبة قلبي وانا صيح. سعيد يا عمري، احلى live. عبود اخوك سعيد من السعودية. لك يا عمري يا سعيد حبيب قلبي. امجد صاير لعيب كثير. والله العظيم شلت الاول وفجرت الثاني يا عبود. تفجر قاعد امجد. شو اجتك الزوايا؟ شان الله لا تقول لي صوتك. صوتي صوتي انبح. اخي الله. لا لا يا ماله صوتك؟ بالله انكسر المايك. لا ايدي اللي انكسرت وانطعج، هو انطعجت هاي الدائرة اللي عليه. دائرة. هلكتني يا عبود، هلكتني يا زلمة، هلكتني يا زلمة. ارجع وين ماشي يا زلمة؟ انت لحالك يا زلمة. إيه؟ يا زلمة وين ارجع؟ محاصر بين الاول والثاني، الاول راح يمين والثاني مشاني. كيف صوتك؟ انبح صوتي وانت تقول لي صوتك صوتك. انا ابوك. صوت انبح يا اخوان، كيف بحكي؟ زي لما تجيب جريدة، اسمع، لما تجيب جريدة وتصير بدك تمسح الشباك. اخي يا الله، لا لا لا. لازم يحطوا تبع ذاك، تبع شو اسمه؟ والله لاعب صوتي يا كازيميرو. زلمة. كازيميرو. سعيد الغامدي يا عمري، احلى live عبود، اخوك سعيد من السعودية يا عمري. قلوب الك، قلوب للشباب الموجودين معانا من السعودية ومن كل الدول العربية. شباب نكسر الصلاة على النبي، صلوا لنا على النبي يا حبايب، الله يسعدكم. واللي بعده ما حطلناش like وينك؟ وينك؟ كيفو اللي بيلعب؟ يلا لا بسم الله. والله انا لا ازاي وانا كنت stream snipe معاهم في ال game؟ والله اصلا إزاي؟ كيفو كان stream snipe علينا والله. طارق الويلي شكله أنت راح معنا عليه كيفو؟ إبارة حلوة. والله يا طارق. كيف انت معنا؟ امجد بالتاريخ عمل اللقطة. يابا ما ترجع لورا. اي سمي كيف ارجع لورا وهو فيا كيف؟ لا يعني من الاول ليش مشيت يعني؟ لعن اخته انبطح على الارض. ضيع aim ه. يا الله الحركة هاي شو بكرهها يا زلمة. معنا squad ات عفق عفق لزق. اي وين طلعوني انا؟ يابا مبدئيا انا متت. وين هذول؟ تعال مين يطخني؟ يابا والله كنت بزعلك بس ما خليني cover. لا لا خليك cover، تجيب ال team وبعدين تجيبني. ابلعوا. هاي جبت لك ال team، اجيبك؟ أه بعرفش، خلص على المطار، خلص على المطار بعدين. يا بي الماوس حقك. قول ليش الماوس رجعت تفصل؟ يا بي مبدئيا كل game بس من game ل game تختلف. اسمع هاي السيارة عندك برا، روح جيبها. يا الله والله بعيدة. هي بعيدة السيارة. طب ليش طلعت open؟ سؤال يعني. لأن قريبة. يابا باوع باوع الاحتراف باوع. روح يا كبير. يلا يا كبير. ايه واحد السطح. شباب اللي على البث صلوا على النبي يا اخوان، جماعة اللايكات فوق. امجد. صوت صوت صوت. عندك ناس؟ كمبور طلع انبطح هون يابا. وين هون؟ ايوه قدام. هاي فايتينا. موت موت. يما يما على ال shotgun. هيل هيل. شفت كم طلقة بلا ما ماتش، معيش دم. ايه squad بجنبي. يا نهار اسود دي دم. هذا واحد اللي بجنبي، حتى لو معي دبس، ما الدبس بغلط مرة. بغلط انا، عشان هيك بقول لك خذ السيارة ونزلني. ولازم والله يطلع لك واحد مكمبر هون واحد. طيب okay فرصتك فرصتك يا كبير. لا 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 اسمع اسمع، والله بعيدة راح اموت. هيو هيو هون هون قدام، ما عليك بشيلهم بشيلهم. شايف كلهم مثل. رد علي لو انك رديت علي. والله ابلع. هي محمش flare، يعني انا تحمست عشان ال flare مبدئيا، ولا عاد معاه flare. الشباب بيقولوا لك على ال live في M4 بال ما بدي M4، الصندوق اللي تحت. ما هي في M4، في معهم M4 هم اصلا. ويلي لقت يابا. عليك نزلني يا والله العظيم لقت. طيب يا زلمة خذ السيارة ونزلني يا زلمة. ارحبوا تراحيب المطر. هلا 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 يا رب ما ابلع. رمضان كريم. يا الله صوتي كيف مبحي عبود، الله يسامحك يا زلمة وانت تقول لي الصوت الصوت. بالله عليك كان يفصل ولا انت كنت مضرب؟ والله كان يفصل، والله كان بيفصل. لا لا رحت لوت ال drop بالغباء ورجعت وبلا. رمضان مبارك شباب، والعيد قرب. العيد قرب يا اخوان، كل عام وانتم بخير. كم like صرنا يا اخوان؟ يابا انا يعني انا لسه صغير، بدك تعيدني صح؟ يابا انت بتعالج بتعايد قريب حالك. لا لا بس في عيدية، دبر حالك لا حبيبي، في عيدية صح ولا لا يا اخوان؟ دبي حبيبي يا اخوان والله بعدنا ما وصلنا 10000 like. لا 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 وين عبود ليش ما نزلتني يابا؟ يي صح نسيتك والله. يي يابا والله العظيم نسيت يا زلمة. نسيتني يابا؟ هاي اخرتها يابا؟ اخي الله والله العظيم نسيت. بعد تربايتي وتعبي عليك بتنساني يابا؟ شايف يابا؟ يا ريتني ربيت جرو. لو ربيت جرو كان تذكرني يا ابن الكلب. كان صار يعيط ها؟ يقول هيك. I'm recalling a teammate. مبدئيا يا بدك لو هذول البيوت وبس، يعني تقول ليش بدك تروح؟ okay okay بس هذول؟ بس هذول. طب بالله عليك اذا فيهم شيء زاكي لا تاخذه. والله والله ما اخذه. هلا والله منورين بشاشة. ارحبوا ارحبوا يا غوالي، ارحبوا. والله ملوت عبود شكلها. لا يا زلمة. اي واحد. واحد ولا bot؟ في بده تحالف. تحالف ايش؟ بعده عايش؟ كيفو؟ يي مش كيفو. مش انا، لا مش انا. الو وين اصحابك وين؟ افتح مايكك يا زلمة، افتح مايك. المايك مقلش عنده. وين اصحابك؟ انا هذا بلوت. لا لا لو انه كيفو كان حكى يا زلمة. لا لا مش لبس كيفو، انا بعرف. الو انا ما ضربت عليه. وين اصحابك؟ وين اصحابك؟ الو هو بيحكي؟ ما بقى لا. الو خلص خلينا نسيبه ونروح عبود. اصحابه بيعملوا له revive. او تعال اقول لك شو تعمل، حط صندوقه عند ال revive مشان بس اصحابه ينزلوه. لو احنا لو تو اصحابه. رندر. خلاص الله يرحمك، انتقلت الى رحمة الله تعالى. خليهم اصحابك يقرأوا الفاتحة. شو معلم؟ امورك تمشي. خليني اريحك من الوجع يا ابراهيم، اريحك منه. ابراهيم حقك علينا يا عمري، فكرناك كيفو. تعال يا ابني على كيفو دلوقتي. بس في render مش طبيعي عبود، في render مش طبيعي. شباب 7300 اسطورة، صلوا على النبي يا اخوان، صلوا على النبي مع صوت امجد المبحوح. وين فزعتكم يا اخوان اللي تعودنا عليها جماعة اللايكات؟ ارحبوا يا حرامك، اول game شو حلو يابا والله حرام. عبود انت بعرتها معك اوم، ليش تروح على ال drop؟ فكرت لا تحط الحق علي. لا عليكم، في حق علي يا اخوان. يلا لا لا يلا. يلا GG يابا GG، تعيش وتاكل غيرها. هاي في ناس ب school، والله school نص ال zone راح تولع هناك. عشان هيك شو عرفك انه في ناس ب school؟ يا اخي شو عرفك؟ عندي حاسة الام عالية شوي. يا اخي انت هاكر، انت هاكر. ايه ايه هي لا لا bot. شو اللي روح لو تعبود معيش اشي، معهوش اشي. bot يا باي، bot bot يا زلمة، بلاقي مع طلق اخضر يا زلمة. صح صح، انت نازل من الطيارة. نسيت يابا. يلا يلا روح معنا. اها كأنه بلاري. scope 8. إيه، شو بدك فيه؟ bot bot، شو بدك فيه؟ اموت عليك والله. والله نبلع red zone هسه دو هيك. غريب اليوم يا اخي، مع انه بطلك بوجعك مالك تحكي هيك. والله عبود امبارح تدمرت عبود. والله امبارح انا موفق، انا الوحيد اللي توفقت بالاكل في المطعم. يا زلمة شو خلاص برجر، حبي البرجر خلاص. اقسم بالله وانا باكل فيه حسيت فيه اشي غلط، بس قلت يلا يا ولد حرام يعني. كاش تكسر خاطره. ها؟ لا اشي انكب واشي انطلب وبديش ينكب، بعرف بده يصير فيي هيك. كان كبيته ها؟ طعمته الكلاب. بدي ارجع افخد من صباح وفخت يا زلمة. كيف يا سلام؟ يا سلام ولك لازم اخضر. اسمع على كل حال مش ملوته. بعرف يابا في drop هون، تروح له؟ هي هي مش ملوت عبود. هي هون هون يابا، تروح على هذا ال drop. روح روح لحالك. انا اروح لحالي؟ بلاش. هذا اللي ورانا على 250 صح؟ لا لا قدامنا، هيو عند ال revive. عند ال revive. شو عندك؟ بجهة ال revive. لا هذاك انا وياك هسه بنروح له. او خذني خذني معك، خذني خذني. والله شفته. روح روح انت سوق. راضي تمشي. روح. في render. والله render مو طبيعي شباب، مو طبيعي ال render. لا خذني خذني على جهتي. ايوه. احا شو في يا زلمة؟ اي روح روح على ال drop الثاني اللي شفته انت. امجد بيسوق. لا يا ربي هات تسوق خلص بالله عليك، والله جد هسه بتنبعر. كاسة شاربة بالله عليك، بالله عليك ما عندي كاسة شاربة. ما عنديش. 34 بال game. والله عدد. أربعة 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 أربعة. اشرد اشرد بحياة أختك. اهرب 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 اهرب. يي ليش وقفت؟ يا اخوان هاي الموتة لما تكون ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ لعب ابوك لعب ابوك. ايش في؟ ايه ايش في؟ قاعد تلعبوك ايش في؟ مش عارف والله يا اخوان. لما تكون واثق من صاحبك زيادة عن اللزوم اطلع من ال game قبل ما هو يموت، فاهمين علي كيف؟ مالكو مالكو شو في شو في؟ ليش وقفت؟ ليش ليش؟ ما انا معي revive. ما وقفت، بدي اشلف ما وقفت، بس طلع يا زلمة تقول كلاب يا زلمة. انا دمي صار مش قادر، قلت لك خليني اسوق ما برضي يا اخي، خليني اسوق. مالكو شو فيه؟ يا اخوان قلت له خليني اسوق. لحقني بهالجب، عملوا لي رعب قبل ما اموت يا زلمة، انا متت قبل ما يطخوني. غير الله يا زلمة ايش يا زلمة بطخ علي بكيسي، واحد ماسك در هلكني بالبكيسي، واللي ماسك لي M7 واللي ماسك لي ايش فيه؟ مشان الله يا اخي خليني اسوق يا زلمة، انت بس تسوق بتسوي كارثة والله. ايش في يا زلمة لحقيني عبود، انت سامع صوت الطخ اللي وراي؟ يا زلمة انا شخيت على حالي قبل ما يقتلوني يا زلمة، انا متت قبل ما يطخوني. طب حط لي حط لي. ايش في يا زلمة؟ انا طاخ ابوكو بهالزمانات، انا قاتل ابوكو بهالزمانات. زلمة مش طبيعيين يا زلمة. بعدين انا المشكلة ظليت ابدل اماكن مش قادر يعني مش... لا يا الله، اخ يا الله مش طبيعي، مش طبيعي الوضع والله. لا يا الله بالله عليك يابا، هاي gamer ركز بالله عليك يا زلمة. يابا بعد الخوفه اللي خفتها والله حتى تلويت ما راح اقدر الوت يابا. طا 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 اسمع، تقول بعرس، تقول فايتين على عرس يا زلمة. يا الله مش طبيعيين والله يا زلمة، خرب يومهم، شقونا شق. دخيل الله. حق امجد، شو حق امجد؟ امجد روح يغير ال underwear تبعه، شخ على حاله امجد. I need a weapon. يابا بتحب السمك؟ بحب امك يا زلمة. يا بي الرعب اللي اكلته يا عبود. يا دخيل الله. حق وانت هارب يا اخوان، وانا هارب اقسم بالله حكي مش قادر احكي. الاربعة بطخوا عملوا لي رعب. واخر شيء دعسوني دعس يعني طخوني طخ. لا يا زلمة، كانك صفيت على اليمين ولا انت شو صار معك؟ يا زلمة خبطت بالشجرة، مش شايف الشجرة انت؟ لا. وبعدين حتى ذول من وجوههم عبود، والله لو اظني فال على ميرامار. بعدين ما اسمع، بعدين ما فنشوني، ظلهم لاحقينك. عرصات يا زلمة. يعني ابدا يا كاتل يا مقتول يعني. بس ما شاء الله عندهم سواق، الله يشق عندهم سواق يا زلمة، تقول تسلا بيلحق ورا السيارة بالضبط، يعني بروح على المكان بالضبط ما شاء الله. شو هذا يا زلمة؟ دخيل الله. يلا يلا يا رب يتوفق. زلمة تلاحظ قاعدين موتات غبية يعني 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 تفضل يعني تفضل. والله 50 لاعب ظل. يا اخوان اليوم امجد مصحصح وانا مصحصح ويني، بس فيش جيمات بطل في جلد. بس فيش جيمات حلوة والله. يا اخوان بدي اسوي لكم تحدي مع امجد ان شاء الله. اليوم شفت فيديو فراح ننزل لكم اليوم شباب، بعد هذا البث راح يكون ان شاء الله عندكم فيديو على التيك توك، فلا تنسوا. جارث بيل هرب، جارث بيل هرب، والله جارث بيل اكل كنادر. لازم كيف حط لنا اغنية جارث بيل هرب، بس المشكلة ما بيلحقش. ايوه ليش نزل؟ ايه هرز. دمشت كثير. I need a weapon. واحد دك بالهنجر. بس تتهورش خليك. بدي دم. دم؟ معي بيرد كلار، تعال خذ. بيت فيني. معك درع؟ ودبس. لا تعال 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 معي. هروب. هذا اي مش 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 معي، تعال. في الناس بالهنجر. لا والله معي AKM و shotgun، easy easy بشيلهم. يا زلمة، ما اشترك ما اشترك يا زلمة. ليش دمجك هيك؟ شاطر. شو؟ لعيب. والله العظيم لعيب. لعيب ولا شو قصدك انت؟ ملغوم. لا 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 لعيب لعيب. ناس بالهنجر الثاني. kill. كان knock، مش عارف كان knock. ارجع اخذ ال SCAR احسن لي، هي رميت لك 18 طلق. معي M4. جد؟ طب اعطيني. يلا بلندر. طب شو هالقطعة؟ شو وضعك؟ كيف ال loot معك؟ معك طلق اخضر تعطيني؟ كويس. طيب؟ معي. شفت واحد شلته. اعطيني. لاعب ولا bot؟ مش عارف، بس كان ورا الشجرة هون بعيد، مش عارف اذا يمكن رايح يشيل. لا bot. امجد لعيب عبود، شو قصدك انت؟ لا ما هو بعض الاحيان عبود بحكي ايش يابا؟ اوف اوف شو aim ه هذا؟ شيلني شيلني شيلني، knock knock. والله دمشت، والله شمطت 2 headshot يعني. لا لا بدك تقنعني انه الثاني اموره طيبة؟ مش عارف مش عارف، بس easy easy عليه. اسمع ناخذ الهنجر. ارجع ارجع على الهنجر. معك دم؟ معي بدي بيبسي بس عشان افلل. معي اتشاي. لا اتشاي معي بس. طب روح روح الهنجر، روح. Awesome. سبقني سبقني يا بروح الهنجر. ما هذا يا عبود aim ه بتشوي. knock. لازم نبش. يلا لازم لازم. معك نيدات؟ ثنتين. اعطيه حبة nade. كفرني كفرني درمي. okay اول nade عندهم، ثاني nade. يلعن وين هذا؟ شمال شمال شمال، يلعن اختك. من وين؟ كيف؟ الو حرام، من وين الثالث؟ طلع اربعة، طلع الاتراك، طلع الاتراك. طنبور يا الله، انا مش شايفه، نوتني اول واحد انا يا الله. شفتوا شباب وين مكمبرنا؟ كيف بيلعبوا يا الله، كيف بيلعبوا يا الله، الله يقرفكم. عاد بلعت وانا كفر، حتى كفر هي صندوق. تعال تعال يا اخوان، كنا كفر حرام. اسمع كيف دفع المنظور الشخص الاحول؟ منظور الشخص الاحول يا كبير. عناصر التحكم، تخسيس الازرار. إيه وين هي تعيت البيك؟ يلا يلا سريع سريع سريع. يلا يابا يابا، وين كيفو معناه؟ كيفو معناه؟ لا اهو يا عمري. بس بدي اقول لك شغله، انت عبود شباب طبعا قلوب قلوب الكم كلكم الموجودين معنا على ال live. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، العيد على الابواب. طبعا شفت اكم من بدي اقول عنهم اطفال، اعمارهم ما بعرف، ما بجوز ما بتتجاوز ال 15 14، يعني خلينا نقول من جيل عبود، بسبوا مسبات وسخة علينا. طيب الدنيا رمضان. لا شباب ليش؟ الله يسامحكم. الدنيا رمضان، اذا انت يعني مش عارف تشتمنا بعرضنا وباهلنا، بترضى حدا يسب على امك او اختك؟ اللي ما بترضاه على الناس، طب احنا ايش عملنا لك لحتى تيجي تغلط علينا بالطريقة هاي؟ الدنيا رمضان، اتق الله بنفسك وبعرضك، لانه اللي بيشتم بالطريقة هاي راح يجي واحد يظلمه ويشتمه. ما اسألنا لك بشيء لحتى تسب بالطريقة هاي، حرام عليك. بس منهم اولاد هي قلته. okay اولاد عبود من عمرك يعني، فاهم عليك، من عمرك من عمرك يعني خلينا نقول بلش يفوت. اسمع من هون نطنش، بلش يفوت. okay ماشي بدنا نطنش، بس اتق الله يا رجل، بتسب علينا بعرضنا وبشرفنا ليش؟ عملنا لك اشي؟ هو شفت المنظور الشخص الثالث اللي بتقربه وبعده؟ فوقيها على طول. اللي بقرب كيف؟ اللي بقرب فوقيها على طول، الاختيار اللي فوقيها على طول هي بتاعت okay. منظور الشخص الاحول. يا منظور الشخص الاحول. النبو. احمد الزعبي يعني ايش؟ انسى شباب. بندر العتيبي يا عمري، كل عام وانتم بخير جميعا، والله يقبل صيامكم وقيامكم يا عمري يا بندر، الله يسعدك. نوري يا بند، ارحب ترحيب المطر. طيب شباب ننزل بوشينكي خلاص يعني. لا نوفو نوفو هسه بنلوت لنا هيك كم player، نطلع مزبطين متكتكين كل اشي تمام. كل عام وانتم بخير. لك بندر يا عمري منور يا اخي. ليش اغنية ال 500 كثير هيك ابصر كيف؟ مش عالية عاد عليتها والله. اغنية ال1000 star مزعجة شوي اصلا. ارحبوا تراحيب المطر يا هلا شباب. شباب وين فزعتكم باللايك؟ كم لايك معنا بالله؟ شو 8000. كفو عليكم يابا. لك ايه؟ مالك؟ لك ايه؟ صوتي انبح عبود من اول البث يا عبود. شاكر شاكر. اسمع عبود، الكاميرا في عندك هيك طبزه بالشاشة، امسحها. شو طبزه بالشاشة؟ شو يا طبزه؟ عندك هيك شيء اسود بالشاشة، قص الكاميرا. okay، هاي شو اسمه المايك؟ خلص لا أيوة. مش المايك، هاي الكاميرا. ثواني. يلا بس انا نحضر كويس. شاكر انت تتكلم بنغالش ولا؟ انا ما اتكلم ما طريقه اتكلم انا. خلص هيك انت قول لي انت ايش لوني؟ انت اتصل على انت قول لي كيف صحة. اخ شاكر صحة 100 100. دو سولو. ها دو سولو. دو سولو. دودو. انا مشكلتي اول ما انزل بس بلاقيش سلاح زيكم. ما بلاقي سلاح ليش؟ بلاقي شنط بس. شنط. ما هو عشان انت طبيبي، عشان طبيبي انت ف 4 شنط تحتاج شنط. والله العظيم معنا ناس كثير كيفو، انا ما انتبهتش. سولو ودو والله ولا انا انتبهت كثير. طب يلا لوتو لوتو زي العالم الناس والكل لقينا flare. لقيت مو زين. الدو في البيوت والسولو قدامنا. يابا انت مو زين. يا سلام انا زين. ابلع شاكر. شاكر. هيك شمالك شمالك شمالك. وين؟ قدام. هي بالغرفة هاي. سيبه؟ يلا. اقول جو جوا هاي. انحرق. هي هي تيك توك. حرك انحرك تيك توك. اوف. وفي اثنين في البيوت. ها واحد في البيت. احا. اوي كفو كفو. شو ايش هذا؟ فيه؟ احا. ايش صار؟ شو هذا؟ كيف حطينا اني ايش في ايش ايه؟ فيه؟ ايش هذا؟ مش يا مش نزلت زي مظلية؟ مظلية نزلت والله. وكيف بحط enemy after شو بيحكي الزلمة؟ في مظلية نزلت، اشي نزل والله. نزل علينا انا وياك يا زلمة. والله العظيم صوت مظلية نزلت علينا. مش عارف. معقول هذا شبح؟ والله صوت مظلية والله. ايش في كلام؟ هذا شبح مال ببجي. جماعة اللايكات وينكم؟ ما ندري. ما ندري. اي بلد؟ ما ندري. بص يا امجد، هو دلوقتي هيحصل عزمه، يعني بص هيضطروا ان هم يحطوا لايكات يعني غصبا عنهم. شو غصب؟ لازم، لا لا ثواني ثواني. يعني ازاي؟ يعني تحط like ولا فجر مخك؟ يعني كيف؟ يعني كيف؟ يعني كيف؟ كيف؟ عادي عادي الاقي سلاح عادي. كده وانت لسه ماشي سلاح؟ لازم ايه كيف اكم من طلقه بس. انت محتاج، عارف اللي هي ال trolley بتاع الشغل، انت محتاجه ده يا امجد. يا اخوان فيش flare؟ والله ما في عبود. اي what the فلافل. اسمع انا لقيت عمل كثير والله، عمل كثير كثير كثير، بعرفش هذول اللي تحت حدا لوتن. ايوه اللي ورانا في ناس طخ علي، طخ علي. هو التركي اللي لا مش عليك، ضرب بود طلقه واحدة، ما تعرفش ما تفهمش ازاي بقى الطلقة دي. هي طخ مرة ثانية. بطخ بطخ انت بس. ايش فرمي هذا؟ في طلق بيدي هيك. بفسفس كانه. ايه كريسبو وحد الله. وينه؟ وينه؟ اخي يلا. عن ابوك يا زلمة، لمست اهلي يا زلمة. ابلع يلا ابلع. لا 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 عبود عبود يلا. شيلوا شيلوا كيبو، شيلوا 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 الناس يا عبود. ال live بتاع عبود. يلا يلا تعال تعال تعال، ما يخليني اشيل هذول اللي بالبيوت. بالتاكيد وابلاغ. يا عم ارفعني يا عم، يا عم ارفعني يا عم. ارفع ارفع خلاص حرام. خلاص خلاص عبود سماح المرة دي. سماح سماح، مسحب وجهي. لعن ابوك يا زلمة، انت حتى النيدات عندك يا زلمة مهكر هاي يا زلمة. كيف حطيتها بحضني؟ رماها قدامك امجد بكون. رماها قدام. يا الله لا يا ربي. يعني pre fire ضربها. pre fire. طب انا ليش مش قادر امشي؟ انا مش قادر اتحرك ليش؟ لا يا زلمة والله. طب هيك بلغت على حالك ولا ايه؟ بلغت حالك والله مش قادر تم نفجرك؟ هاي F 11 مش، لا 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 تفجرنيش، هاي مشت F 11. عبود كان في اثنين في البيوت هنا، عبود راح فين؟ سيبك منهم، تعال نظلنا clear. استنى وقف، هاي البيوت مفتحة اصلا. ما هم كانوا هنا. فين ده؟ هيا على السطح. استنى. الثاني تحت، الثاني تحت. والله ما هم اتراك. اتراك يا اتراك. بط شمال. كنابير عاد معهمش فليرات. بخزي. شو هو؟ لعبهم بخزي يا زلمة اقسم بالله. مستفز لعبهم. ترى اثنين طخوا مع بعض يعني متفقين انه مشان الله تطلعش لفوق، خلينا نلوت. كيف تطلع يا زلمة؟ تطلع على الباب انت؟ على الباب. معقول الباب بزبط؟ بزبط يا والله. بس بزحلق اذا بطول. قول لي. بعلمك يا بكي، انا بعلمك. عبود الله يخزيك يا شاكر. شباب انا كنت رحيب المطر. لا يا الله بعد ما وصلناش 10000 like. لا يا اخوان وين الفزع؟ شو في اليوم؟ شباب شباب اليوم اشعارات ما في. ما في كلام، ما في اشارات، ما في اشارات، ما في. عديل ابقى لك كيف اكثر. بسم الله، يلا بسم الله let's go. بتعرف مغني اسمه كوبيش بردو؟ لا مش بردو، تركي هذا؟ اسمه لا اسمه كوبيش بردو. داوي نفسه. اللي اسمه بضحك. اوه في flare قدامنا. وين؟ هيو هيو في drop بجنب ال flare، مش فاهم نزلوا لهم drop ولا حلو حلو حلو. double او. لا مش لهالدرجة والله. ثقة بالنفس نجاح زي ما بقول عبود. يلا روح. محمد رمضان الثقة بالنفس. الثقة ما بجد نجاح. الثقة بالله نجاح. تستطيع. أو الثقة بالنجاح. الثقة بالنجاح. تستطيع تستطيع. أحب أمك يابا. وأنا كمان. بس سوق زي البشر يابا. عن جد سواقتك صايرة ضعيفة. يابا لا هي كويسة بس غير هي. مع ال 100 star يا عمري. أي ساعة بيأذن المغرب في الأردن؟ 7 و19 دقيقة، 27 دقيقة، هيك شيء. يعني كل يوم بتغير يعني. كل يوم بتصير دقيقة طبعا. هو ال drop 7 و19 7. دقيقة تحسب فيها بالدقيقة. تحكي الدقيقة. بعدين على فكرة كل يوم ال flare تحت تطول لسه أكثر من. يلا آخر يومين أو ثلاث أتوقع. يومين يومين. بدك تسألني شيء طيب؟ شو؟ افتح لك شيء. افتح لي شيء. اخوان هاي قدامنا. من قدامنا عبود، ماكلينن قدامنا. يا اخوان ال flare هي هون. هو هنا اصلا؟ يا زلمة. Awesome. اسمع، هم شمالنا. معنا؟ خذ، لا لا يابا، خذ السور. كيف امسك الصخرة. روق يابا، لا تتهور. انا رايق. ضاربينه الدول الوطن ولا في حد يجي يلوت ولا في مش فاهم. لا يمين. بط الله يوفقه. عندي عبود. فضحنا. وين جوا؟ طلقه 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 واحدة بس، طلقه واحدة، طلقه واحدة. في واحد شمال. واخد هدات واخد كل حاجة. لا. ماله؟ شو يموت؟ في غيره؟ لا. اوه يسعد الله، اذا ماله بيطلع على كل شيء. هي دخل عليهم. على كل شيء بيطلع لاعبي قاعد. قول لي. شو اللي قول لي يا اخوان؟ الدنيا رمضان وقعد صايم. وقع منك مقبض بدي. معك scope 8؟ معي عبود. هات. والله رندا لقت. في ناس ماشيين. علي يا اخوان، في بنزين خذوه. تعال تعال نرجع لسيارتنا الحبيبة. مخزن سريع حد عايزه؟ لا انت سريع اكيد. في كلاية سريع level 3. في kill جوه في الهنجر. قول render هذا كله من ال bot. تعال كيف؟ لا لا لا، في ناس فوق. وين فوق؟ بتطق انا. هاي شيء سامع؟ بس لورا علينا الطق. لا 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 علينا علينا. اوه عندي ششمطة كمان واحدة يا طيب. يلا هات السوق يلا. كيفو خليه يكفرنا من هنا. روح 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 كيفو الحق الحق. كفرنا كفرنا كفرنا. ما تقلقش ما تقلقش، روح روح روح. كفو. خلاص؟ خلاص؟ كفو. على بالك scope 8، scope 8 اذا بلزمك. لا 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 خليه معك. بلكي لقينا AWM ثاني. يعني انت ايه شعورك لما عبود يخش يجيبك كده من وسط squad ك كده؟ خذ لك بلشنا حياة. يا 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 جدعان. طيب شو بده يسكت كيفو؟ خذ لك عبود وقع squad، خذ لك هسا كيفو شو بده يسكته؟ اسد. جيب جيب السيارة يلا خلينا نروح. اسد. لا اسد بعد 100 star. اسد يا عمري شكرا 100 star. لا عن جوك كيفو. يلا تعال نتحرك يلا. شو قصة الاشعارات اليوم يا اخوان؟ صح عبود؟ والله فيها اشي غلط صح؟ فيها اشي غلط. معي 2 بنزين. عبونا. ايه معي طلق كرسي. ارحبوا ارحبوا ترحيبا. اوه عمايل سكول جوا zone. ديم. لا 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 والله دورين مشعشعين ملزلزين. اوف فوقي. يا عمري انا سحب رقص، سحب رقص ثاني ثاني. يلا يلا اللي بعده. اسحب اسحب يا عمري. شباب بدون تحالف الله يسعدكم يلي كنتوا قلوب الكم يا حبايب. تحالف؟ قلوب الهم. طب شو عرفك انهم تحالف؟ مش عارف نزل صار ينط ولا هو انا مش عارف تحالف ولا لا. يمكن مش تحالف والله. ما بعرف قلوب الهم سواء تحالف ولا مش تحالف. بدون على school. يلا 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 مع انه في هو school راح ما يا نهار اسود. تقري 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 والله في render. والله والله render. render نار. 100% في ناس هون. السلام عليكم. السلام عليكم. اوه هاي صناديق. يا رب ابعد عنا. كان في ناس هون. في drop قدامنا مشان الله، لمست خالتي يا زلمة. في drop قدامنا على 25 وفي رندا. والله في بعيد ال drop. في ناس هون والله. بالله. اوه يي revive. وين؟ تعال تعالوا نروح revive، يلا مولعه مولعه هناك. بيبسي سول بضيع. اشربوا بيبسي. يلا روح اشربوا انا بيبسي. مظبط اموري. عفلل فلل عشان ايش؟ يلا عشان بال fight لما انت تكون تطخ يفلل دمك لحاله. okay. لا ليش طخيت كيبو؟ لا يا كيبو. ايه تطخ ايش؟ open. روق روق شوي شوي شباب، مولعه هون ممكن نبلع. لا غلط. okay يمكن بلعوا. في البيت جوا في كابتن بالشفا. واحد خدها اثنين فوق، واحد فوق. finish. انا وقعت، انا وقعت سحبه، وقعت سحبه مش مشكلة. خلص شيل هاي هاي حظك انه احنا عند ال revive. هو اصبعه تقل على الماوس شوية معلش. I'm recalling a teammate. Thanks. يابا معك scope 8 اعطيني اياه. يابا اعطيني scope 8 يابا. ليش double AWM؟ لا double AWM. كارو AWM. اخر ثلاث. اي حد لوتني؟ انا. لا رفوا بعض، رفوا بعض. لا ما هو انت ربيت كيف فزاد العدد. 3 4 5. انت لوتني يا امجد؟ سكوادين صح 5. انا اللي لوتك يا اسطى، انا اخذت الكار بس. هو اخذ سلاح، ما بدي سلاح، فين السلاح؟ تعالوا تعالوا على السيارة اللي بالكرات افضل. طلع السيارة كيف تنزل وتطلع، طلعوا يا اخوان. بس قال هيك وابصر كيف طلع. لا طلع مثلا نكون ماشيين ايه العجل مفتول، طلع العجل كيف بيمشي يا الله مفتول. عبود كانه الفيسبوك بحط على ال live دعايات كثير. ما بعرف، اسال ناس. الناس بتشكي من الدعايات كثير قاعدة. مستحيل، كل ما يجي يطلع العدد برد ينزل، كل ما يجي يطلع برد ينزل. والله ممكن دعايات، بس الفيسبوك ما بيحط كثير يعني عند الكل. هاي دعايات تلقائية مش احنا بدنا نحطها. كابتن انت عارف اللي انت عملته ده غلط، غلط فاضح كمان. بدنا نبش بس احنا برا zone. على السطح. على السطح؟ لا تحت. ثواني علقت اللعبة. بعدك ارجع ارجع. اوف ارجع، انزل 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 انزل. يابا شو بتسوي يابا؟ برمي عليه نار. وين هو؟ انت عم تفكرنا؟ اي مكان هو؟ يسعد دينك حركته. لا مش انا، هو حرك حاله يمكن. امجد ها سويت. ارجع انزل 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 يلعن انزل انزل انزل. تعال شيلني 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 يابا يابا. خش جوا امجد. تعال يابا يابا ولي يابا بلاش شيله. صحي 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 صحي. كيفو ابعد عنا. لا يا كيفو امسكوا على الباب. كيفو لا يا كيفو يا كيفو يا كيفو، لا امسك الباب لا تخليه يفوت. شو هذا؟ راح يشوف لنا معاه دبس يا زلمة. شو هذا؟ بدك تقنعني انه السايبر عندك 100 100؟ اه؟ يلا مو مشكلة، معاه دبس يابا، ماسكنا على الدرج، easy عليه. free kill. عاد انا بقدر اشيله بالاول، بس ليش طلقة الكار شباب ما اجت؟ مش عارف وين راحت. مبدئيا طلقة الكار انا مش عارف وين راحت. مبدئيا تبندت ولا بعدك؟ لحد دلوقتي؟ لو بدي اياك وانت knock تمسك له الباب كيفو عشان يدخلش علينا. تأخر. انا كان فاضل لي خلاص يعني. انا شوي نفس الدعاية 10 مرات، شايف الدعايات؟ يمكن والله. قديش صارنا بث؟ ساعة، ساعة وثلث. يلا كمان game حلو. يلا ما طلعنا ولا game حلو. يلا ready. ثواني بس بلغت على الشاب، خليني اخذ ال ID تاعه. يا زلمة سيبك منه يا زلمة، قست يا زلمة. انا عارف انه قست يا عمري. ready طيب. يلا هيدا. كنا مش راح نستفيد ولا شيء لو ما هو المشكلة انه قست، يعني مش سائل عن الحساب، هاي الكارثة. حرام. بالأم يا عبود يا زلمة ما بلعش، كيف ما بعرفش والله العظيم. عاد كنت مجهز لطلق. يا ضرب pre fire وهو طلع في pre fire الدنيا بال DBS ما ينفعش يقف قدامه خالص. انا نزلت تحت بستناك تضربني بس انت مشيت. خرب يومك. جيت انزل جابني والله يا عم. GG GG حلو. لقطني من GG GG ما قصرتوا. شو ماله صار يطول لحتى يفوت ال game؟ ما بعرف. يلا GG اللي بعده. ال game اللي بعده. اللي بعده. امجد هات الطقم ده امجد والبس الجميل. هسه قصة هاي، خذ. ايوه. merci merci beaucoup. منورين الحبايب، ارحبوا ترحيب المطر، يا هلا ارحبوا ارحبوا. اليوم شو؟ حويات؟ اليوم الخميس او الجمعة، جمعة الجمعة الجمعة الجمعة. يوم الجمعة يا زلمة. العيد الاثنين، ها الاثنين. الناس مع في ايه، مين مع مين ايه كيف شو مسوي فيلم؟ قرب العيد يا شباب، قرب العيد. منورين شباب. طبعا اول يوم عيد ما راح يكون في اشي بث. الحويل عند الحمام. شو الحويلة؟ اوه والله كثير ناس. في سولو معاكم. انت معانا طيب. انا هدخل هنا. لا هنا نفسي. يا رب لا يسلم. يا زلمة بتطخ علي شو الدم، معي شيء. وينه وينه وينه؟ ايوه عندي. انا بشيله. انا مدمجه فل ده. انا بشيله، انا اوعك توشله. shotgun عن shotgun يفرق يا توت. I need a weapon. في ناس بالحاوية اللي بالنص. لازم الاقي سلاح، لازم. هذا تقدموا تقدموا يا رجال. okay I need a weapon. خلي بالك. ابعد يابا ابعد، ارجع ارجع. شلته. كفو. انا قاعد مستني بس لما الوحش يخلص. ايش؟ قاعد مستني برضه لما سلاح. ركلني. شو تمسك سلاح؟ محتاج سلاح يا عبود. فيش سلاح زي العالم والناس يا زلمة. هات اعطينا M4. تفضل. طلق. يلا. طلق فسفس. طيب طلق shotgun. انا؟ تستني؟ بسألك لا بسأل المتابعين اللي معانا على البث. شباب هذا معاه طلق shotgun. اللي بس البعيد ده انا الامن account guest. يلا يلا تعالوا مش تعالوا. خش وين معيش guest. خلي بالك بالله عليك. لا لا ايوه squad كامل بدي بس. لا مش guest، بوتات اللي جابهم بس. عبود. عشان اسمع سكر ال share عندك، قاعد يضغط في ال PC تاعك. اي بلعب ايوه يسعدينك اولا. قاعد كثير كثير يعلق، خلص سكره. ال share قاعد كثير؟ هي هلا بحضر. كثير يعلق زي كانه جهازك مضغوط. لا يزم والله مو جهازي مضغوط، انا مش عارف ال share بيعلق بيقطع يا شاكر صح؟ في والله جهاز عبود مهلك اتحرق. لا جهاز عبود خلاص عيل. خلاص انا عاد انا هاي مرتاح في اللعب. انا اخوان في جهاز زي لعبود وراح يكون جهازين صح عبود؟ راح تخفف من جهاز وتلعب yes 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 على ال setup الجديد ان شاء الله. وتلعب دود على الجهاز. تخيل. منورين ياسر محمود يا عمري، شكرا على الستارات يا حبايب، الله يسعد لي جماعة الستارات، الله يسعدكم. تعالوا يا اخوان بلاش الورا يبشوا علينا هسه ويشقونا واحنا مش يلا يلا. بركي لقينا سلاح، ما لناش سلاح عبود. والله انا معي DBS من فوق. الاسلحة في ما فيش في اسلحة ليه؟ طب في الوضع وضع الزريب يعني. في لايكات يا شباب. ارحبوا ارحبوا. قطعوا هيهم هيهم هيهم. والله 800 متر عني انا. كده كده اديكم. احا وينه وينه يابا، وينه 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 وينه؟ حطيت enemy هسا انا ماخذ cover بقدرش احط enemy. في البيوت يعني ولا الهناجر؟ لا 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 على شمالك. لا انت open عليه بعرضها. شوف عليك واحد knock، بعرفش وين الثاني. انتبه من الغدر عبود. لا لا خلص ما في حد. ورانا ولا ورانا بوتات. سيارتك تركتها بعيد. هيا بجنبي. هذا يلا بسم الله. عبد الرحمن سليم عمر منور، thank you على ال star يا وردي القاش. تعالوا تعالوا على السيارة يلا. يلا يلا. merci beaucoup. منورين الشباب. يلا شباب والحماس. يلا اركب. في مشكلة، في مشكلة، في مشكلة عبود بال live اليوم، ما انتبهنا له من الاول. يا اخي حاط ببجي انت؟ حاط ببجي؟ شوف. حطيتها. okay حلو. طيب ثواني اشوف الشغلة. ابعت request share كده عند دور. ايش يا خيبو؟ request share ابعتها كده من ال Discord ولا؟ شباب والله بكل صراحة في اعلانات كثير ولا ال live عادي؟ ايش في سلبيات في ال live؟ احكوا لنا. ال live نفسه يعني ال live بيقطع، الاشعارات ما وصلت، نعرف شو المشكلة نحلها. عبونا بنزين. معي scope 8، بلزم حدا؟ خليه معك. بص. خش يا معلم. هنعمل ايه يا عبود؟ هنرقص. ادينا الخطة كده يا IGL. ثواني اعبي بنزين. استنى نشوف امجد في ال IGL. امجد ايه اللي هيتم دلوقتي؟ شو اللي حيتم؟ يعني ادينا الخطة، خطه البش بتاعتها هتبقى عامله ازاي؟ دعايات دعايات. لا عادي عادي بيعلق. مليون دعاية. مليون دعاية مع حسب التلفون اصلا دعايات. ايش رايك نوقف الدعايات؟ لا بس هي كثير يعني، نقدر نشيل منها ولا لا؟ ما بعرف. المشكلة ما الدعاية ما بتقدر تشيل الدعاية. ناس بتقول، ناس بتقول بس ورانا بنانا. ابوس ايديكم ما حدش يكون ماسك DBS والنبي. حركته سيارة. طب وين الناس؟ FBI حبيبي. في ناس شمال ويمين. فين الجميل؟ فين العسل؟ ايه دنقل طاير. شفت شفت شفت. ايوه هناك وراه. ايوه ورا ورا. knock. في ناس يميننا. ها ايوه تحتيت. انتبه انتبه. معاك nade او مولوتوف او اي حاجة؟ معاي، انا معاي نيدات. طب نزلوا على السلم عبود في واحد فوقيه بس واحد. طب ثواني. عندك؟ بعرفش وينه؟ روق روق جوا جوا مكان. تعالوا تعالوا الثاني. فين يا حاج؟ ابو الكمبرة يا شيخ. يابا راسك مبين. تعال يابا تعال يابا شايفك. تعال راح تقع. طلع عليك. كانوا اثنين knock. ها كانوا اثنين knock. انت كيف بتعرفني؟ عايز اثنين. انا اثنين اثنين. اصبر اصبروا، مين معاه بيبسي؟ في كتير هنا بس انا قلت لك، وفي طلق اخضر كتير لو عايز. لا لا بدي دبس، طلق دبس شو الجن. ها خد خد ده scope 3. خلاص. وين الدبس؟ طلق طلق شو الجن. بدي طلق يابا سيبك سيبك يابا يابا سيبك من هذا. من وين ببيك ها؟ شبابيك. اي شو ملا شبابيك. احط عليه enemy. لا لا مين نط هيك؟ في النص، في الدور الثاني في النص. ليش نطيت عليهم هيك؟ شافوه؟ واحد في الدور الاخير برضو. استنى عبود دمك لو طلع دمك. بهيل بهيل. كفو. ان شاء الله يكون معاهم اشي محرز بعد التعب هذا كله. مين معاه طلق؟ مين معاه scope 8؟ scope 8 انا. هات اعطيني. I need a muzzle. كفو كفو كفو. وين؟ عايزين نشاط كده وحيوية يا جدعان. هاي easy man. وين؟ حلو okay thank you. والله في lag شباب. يلا اي في ناس عند ال revive. والله يلا بشو؟ يلا نوري الغوالي شباب، فزعتكم باللايكات والشيرات يا حبايب. احمد قبل شوي نزلت معك ال game قبل شوي انا نزلت معك بال game بالغلط، يعني مش stream snipe، بس والله يا امجد ما حبيتها منك. ارجع شوف وتكون سابب على ابوي، انا اللي كنت بالجيب اللي في السكول. انا اسف يا عمري، انا اسف، حقك علي. بجوز عادي والله بتعرف يعني الواحد يسب عادي يعني، مش شرط انت يعني. انا مش قاصد، مش قاصد والله. انتوا الثلاثة اللي بشيتوا علي بالجيب، انا اسف والله حقوا علي، بس انت شفت المنظر. لا يا زلمة والله كان مش لقطة نار هذيك. انا اسف والله حقك علي يا احمد ابو رميله. فيش حقهم. لا يمكن مش بتجيبهم. لا لا هم الجيب كانه اللي بالجيب اللي في سكول. هم الثلاثة اللي لحقوني عبود، بس مش اللي طع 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 اللي عملوا لي رعب جنب سكول يعني، جنب سكول. شباب يا عمري انا اسف حقوا علي، بجوز طلعت مني كلمة غلط، بس انا قلت قاتل ابوك، ما سبيت على ابوك صح؟ قلت ما تحطوا علي هيك، شو انا قاتل ابوك؟ اركب اركب اركب. اذا طلعت مني كلمة غلط انا اسف. عبوا بنزيمة معاكم؟ واحد يركب. اركب اركب يابا، نجيب سيارة ولا واحد يركب. يا زلمة اركب، بدنا نركبوا. ما كان هو يركب ونقعد قدام على الصدر ونطير. بس الدم. تعال يابا قرب علينا، لقينا سيارة رباعية. يلا يلا. بتفكرك بحاجة العربية دي يا امجد؟ يلا بس من ما عنديش اتشات كثير انا. ولا انا ميرا بتقول لك انت noob يا عبود. thank you. مين؟ تخيلي انه يصادفك عبود في ال game ومعه اوم. تخيلي. دخيل الله غير تشقنا. هيبعتك على المطبخ. المشكلة الاوم تصميمه في اللعبة يعني اكبر سلاح. روح قدام كده عبود، شوف لنا حد عبود. يلا. اوه ضرب لنا بالبحر. والله. انسى عمرو. هم مغنيين لانجري. اخ يلا بس. اوه ملعب هون. سيارة تسلا هنا. لا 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 كابتن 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 بالراحة بالراحة بالراحة. أربعة. إيه؟ دمك. كيفو؟ اطلع ريح. معاهم اوم يسعد الله. والله. في واحد فوق بيمشي knock. ما بعرف. يعني في واحد knock تحت. knock اثنين منهم. وين الثاني؟ وينه؟ ورا البيت اعتقد. اهو. بس مش هيك. معاهم 24. والله انا ما سويتش اشي بال fight للامانة، كنت سواق محترف. ولا انا. لا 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 كفو عليك كفو عليك والله. اوه لقت. وين وين؟ لا ما معي دم. لا هي في قارب كمان. اشوف فيه ناس بظن knock. ردوا نزلوا نزلوهم يمكن. في M4 هنا امجد، انا مش عايز. وين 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 وين؟ والله هي معتلة. استنى استنى استنى، كانوا تحالف تحالف ولا ايش؟ واحد بيضرب، واحد بيتحالف، واحد بيضرب. مش عارف مش عارف ايش اعمل. خلص طيب. ايش اعمل؟ لا وقف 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 وقف. تحالف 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 تحالف. يا معود. ايه يا اسطى، يا عبود. هلا حبيبي، هلا، شو الاخبار؟ اسمع اسمع، من والله احنا هينا متابعينك يا اسطى. حبيب قلبي، اسمع، نهاية ال game بنلاقيكم. ها اوف انتوا اربعة. اسمع. طب اسمع. شو شو اسمع، نهاية البث بنلاقيكم، تمام؟ ن fight، فايتونا. تمام تمام، يلا سلام. يلا سلام. يلا يلا تعال. fight، سووا fight. بش القلب الصغير لا يتحمل. فتح ند ليه ده؟ بيفتح ند في ايه؟ ليه؟ بالغلط فتحها بجوز. هو noob اصلا هذا ولا. هذول اربعة والله لا يعملوا لنا حفلة. عنده ال ping عالي. لا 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 يا عم، يخرب بيتك يا عم. انا مش تبعهم في ال team ده ولا تبع مين ده؟ ايه في ايه؟ دمرني يا زلمة، دمرني دمرني. ليكون مش تبعهم. والله شكله مش تبعهم. لا كيف مش تبعهم؟ بس هم اربعة، واحد لوحده برا بيضرب علينا nade. لا لا هم اربع كاملين مع، مش عارف. لا يا زلمة هم اربعة يا زلمة، بس هذا باخذ ايش اشياء كثير هذا شكله. دخيل الله مش لاعب، يا الله مش لاعب. هذا اللي راح يجيبنا بحوض معنا، هذا هو. ضايل قديش في ال team؟ 15، هذول اربعة، 11 غيرهم. بس انا متاكد معاه اشي هذا. دخيل الله اذا بضل ناس تلعب. لا مالوش علاقة بأي حاجة. ده قاطع ودن وعين وكل حاجة. اوف والله ظل عدد. اوف ماتوا، حسدتهم. عبود احنا لنا بس ساعة و25 دقيقة بس. كيف بتقول لي قبل شوي ساعة وربع؟ اقول هذا ال game له 10 دقائق بس؟ والله. لا على العشرة، على الساعة 1:10 كانت. جابوا الشباب ولا ايه؟ بس انا قلت لهم يفايتونا نهاية ال game، يعني راح يطخوا علينا. انت اوه هذا 7 7 7 وقع squad. ايوه تركي كامل. ده مش راحم ده. المشرف مش مصلي على النبي يا اخوان، يعني واحد قاعد بيسب وواحد قاعد بيغلط، يعني ما يعمل لهوش حظر. سؤال يعني في lag، في lag، هذا شغل انه يعمل له حظر. عبود في واحد هذا يعني هذا ابو 7 7 7 مش مصلي على النبي. والله لقت يمكن بشلون. امجد معك scope 3 زيادة على حاجة ولا شيء؟ معي scope 3 بس عن M4. انت شو معك؟ انا تعالوا اركبوا. 4؟ لا معيش حاجة خالص، معي 8. طيب تعال اركبوا اركبوا يا اخوان. تعال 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 استنى شوي، اعطيني ال8 وخذ ال3. I need a scope. اركب يا ابو الكار scope 8. كف علينا يا شكتاك. المشكلة ان هو ماسكها بس ما عملش حاجة بيها. والله lag. يا واحد ورانا، واحد ورانا. وين ورانا؟ هم. لا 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 وين وين. قلت لهم فايتوا، انا قلت لهم فايتوا، فايتونا اذا سمعنا. اخر ال game، اخر ال game فايتونا يا نهاية ال game. اوه ناس تحتينا، ناس تحتينا، شايفينهم؟ قلت لهم اخر. لا كيف روق روق فضحتنا، احنا open بس ناخذ cover. ما هو شايفنا. يمكن والله. اقعد. اوف. ليه؟ بيضرب بيجيب كلب بالكار يا جدعان. عفا عليك يا زلمة، انتم مستخفين فيه يا اخوان، بس لانكم متعودين على لعب عبود، لعب عبود صعب يعني تعمل شو اسمه. لا احنا كده نشك يا معلم. عليك يا طب ايش رمس مين؟ انا رميت. كثير له. كفو. روق روق. ها ثواني، واحد تحت شكله. روق روق. واحد في الأوضة عبود وواحد بلكون، واحد بلكون وواحد أوضة. بس ما عليك. روقان، بدناش نبعد ال game، روقان. روق ارجع كيف. nade. اوه روقو. نداء. ليش رميت؟ فنشت لك اياه، فنشت لك اياه، شلتهم الاثنين. لا والله والله رميت على الغرفة اللي جوا. هو كان فيها واحد على البلكونة. والله ما واحد على البلكونة. طيب انا شلت اللي على البلكونة. والله حرام والله العظيم انا بفكر شلت اللي بالغرفة. يلا عادي عادي. جي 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 ضيعت عليك. دائما بعيرها يا جدعان. لا والله لا العظيم. كيفو كيفو روح السيارة. لا والله عاش. لا بس عبود والله طحن الصراحة. حلال فايتنا، لا تتحالف لا تتحالف. فايتوا شباب شباب، خلص فايتوا. يلا يلا تعال نطلع. لا لا وين نفايتهم من هون؟ تعال وين؟ المهم اركب على السيارة. ثانية ثانية خدني قدام، خدني قدام، اركب عندك. اركب يابا يلا اركب اركب ولا شو. خلص كيف كيف تعال نمشي، لانه احنا على التلة فانت على كل حلقة. اوه في ال zone عندهم كمان. احنا هنسوي flank بعيد، كيف راح يبعد عنا. هيا هيا في fight الناحية الثانية. وينهم وينهم؟ انتبهوا قربوا بعض كأنه. لا في fight عندهم، هم التيمين اخر تيمين عندهم بيفايتوا مع بعض، فاحنا نفزع وناخذ كلات. انت fight مع الكل. ايوه fight مع الكل. خلص شباب اذا سمعونا على ال live خلص. واحد فوق مزيكا كفو. كل كل ظل اللي تحتينا بس، هم اخر الشباب بقى اللي تحتينا. كل بكل عبود طف طف. يا باشا ما رحمش. واسامة بيقول لي بالمونتاج يا امجد مش ضايل لقطات ام قوية كثير لعبود. ان شاء الله ارحمني يا اسامة. وين وين ال squad؟ طيب وين ال squad؟ إيه؟ دخلوا السلام عليكم. وعليكم السلام. والله بوف بوف واحد. لا لا تطلعوا بين فكروك تحالف. هم نوكل نوكل fight fight. خليه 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 لا تفنش لا تفنش لا تفنش. fight fight يلا شباب. اوب ترى وصلت النداء عندك. وصلت. يا زلمة ما تسويش تحالف. شباب شباب فاهي. يلا يلا فايتوا فايتوا. لا انا اخي يا رب يا رب يا رب ما تحطني في موقف زي اللي الناس فيه. كيف؟ انتبهوا ركزوا ركزوا. نط نط. مشان الله يا يزيد، مشان الله. خلص كمل. يزيد صرنا ساعة بنقول لك fight. يا اخوان فايتونا. خلص بدهمش خلص ي fight. لا حول. لا لا خلص بدهمش. نفس الواد الرخيم اللي فوق ده انت برضه. يا اسطى فايتنا يا عمري، فايتنا فايتنا عمري فايتنا. هلا عبود والله بيشهد. شباب شباب فايتونا فايتونا. طفي الاول دقيقة، في واحد بيغلط دقيقة فيهم. شباب شباب في واحد فيكم بيغلط. شباب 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 احنا على شباب سامعيننا على البث المباشر؟ سامعيننا انتو؟ وين هذا اللي عبود شباب سامعين على البث انتو؟ وين ربحهم يا كيفو؟ واحد اثنين ثلاثة ربحهم مش مبين. خلص اعطيهم ال game، خلص اعطيهم ال game. يلا عبود نطلع. خلص يلا اطلع كيفو، وقف فيه، اطلع من ال game. لا لا او شباب شيلونا شيلونا شيلونا. عبود اطلع من ال game خلص. دمش فايته خلص. فجر فجر حالك معنا. فجر حالك. انا في السماء ما بيموتوا معك. روح روح صح بعيد. يلا GG روح روح. GG. ضل واحد ترى، ضل واحد في ال game. ايه ده، ده في واحد غيرهم. بعرف. يلا GG. اوف ايش هذا؟ في حد غيرهم يعني اشتري. ها اي اشتري. هذا حسابي ولا دبي؟ دبي بحكي. نور ظلي. كفاها الله. شباب قلوب لكم جميعا معنا على ال live، كان live خفيف لطيف. قلوب لكم جميعا، شكرا. حطوا لنا لايكات شيرات. ان شاء الله بنشوفكم بكره، بكره والاحد ما اتوقع بنشوف، بننزلكم story اذا بدنا نطلع بث، لانه عارفين يعني. لا كل الايام راح نطلع live عشان العيد، اول يوم العيد، باستثناء اول يوم. وانا يا اخوان زي ما انتم شايفين لسه ما حلقتش، فبكرة يمكن احلق واتاخر يعني يصير قصة بكره. فقلوب لكم جميعا، سلام عليكم. سلام.